للكافرين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. جاء رجل حضرت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه اليوم عيد المبارك الكريم بعد سمية الكلام قد بقى حضرت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لا تعلم اليوم يوم العيد قولا بعيد إنما العيد لا أكل وشرب إنما العيد لمن أخلص الله العمل إنما العيد لمن ترك المطايا إنما العيد لمن ترك الخطايا. بارك الله في القرآن العظيم ورفعنا إياكم بذكر الحكيم إنه تعالى جواد الكريم ملك البر رؤوف رحيم وربنا حليم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بين ايدي الناس بشيرا ونذيرا. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اما بعد قال الله تبارك وتعالى في الكلام الحديث ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا نبينا مولانا محمد البارك وسلم صلوا عليه. صلاة وسلام عليك يا رسول الله دائما صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. خصوصا على امير المؤمنين سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى خصوصا على امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى خصوصا على امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى خصوصا على امير المؤمنين علي بن ابي طالب كرم الله وجهه الكريم وعلى خصوصا على سيدنا الشهيدين امام حسن